try this yourself. It's extremely dangerous. سلام مزيان، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنشوفوا الكوغاجي ديال واحد ليكزامان ناسيونال ديال سيسيون غاتراباج، والله يبعد عليكم غاتراباج ديال 2012 حيت بالنسبه للفيليال ديال سيونس اكسبيريمونطال. وكذلك وخا سيونس اكسبيريمونطال ممكن يستافدوا منه ليكونومي وممكن يستافدوا منه حتى لي باك برو. اون باس ليكزيرسيس 3 بالنسبه للناسيونال في ليكزيرسيس 3 هو داخل لي سويت. عطينا لي زانفورماسيون هما هادو. عطينا يو ان بلس ان مكتوبه على هاد الشكل، يعني فراكسيون، يعني بانت ليا كامله في فراكسيون. غنعرف بانني خدام في السويد في لي فورم دو، راك ديجا هادشي قايلو بلا ما نقول ليه اختي كنا جالسين. عطينا لونسومبل ان اوتوماتيكمون يكون لا بروميير تيرم بالنسبه ل هو شنو هو او 0 0 ايكال 3. قلنا الا عطنا لونسومبل ان تكون البروميير تيرم هو او 0، الا عطيناك ان ايطوال تكون البروميير تيرم هو او 1. On passe à la première question, de les montrer par la référence, quel que soit n appartienne à n, un supérieur à 1. عطينا عليه 0.5. 0.5 في الامر تبقى تريبيتا، دائما تبقى تريبيتا. يعني اول حاجه سمعت الريفيرونس في راسي 3 بارتي ديال الريفيرونس. شنو هما؟ الانيسياليزاسيون، الهيريديتي والكونكلوزيون. اول حاجه نبداو بالبروميير ايطاب هي شنو هي؟ بور n ايكال لا بروميير تيرم عندنا هو 0. الوغ هادشي تبقى تعاود يو 0 ايكال شنو؟ 0 ايكال 3. واش 3 سوبيريور ا 1؟ دابا بحال تضرب يو ان تنسول راسي واش 3 سوبيريور ا 1؟ وي فري، ففعلا 3 سوبيريور ا 1. ترجع ليا 6 تقول لا بروبوزيسيون est vrai pour n égale à 0. Ça y est, c'est la première étape. On passe à la deuxième étape. أول حاجة نكتبو هي soit n appartient à l'ensemble n. On suppose que n راه فعلا supérieur à 1 et on montre que un plus 1 نخدمو لا ديفيرونس. صحيح هنا من الافضل ليا نحسب تكون عندك لا فورم دو، راه ممكن نستعمل حتى لونكادرون، ولكن من الافضل ليا نتعلم الديفيرونس، لان الديفيرونس نحتاجو في البارتي الثانيه ديال في ان. ملي نقول لك جيومتريك ولا اريثميتيك نحتاج انني نكالكولي، اللهم نكالكولي من دابا ونرمي الوقت. موان 1 سوبيريور ا 0. اول حاجه شنو نديرو؟ درجه 6 تنكالكوليو هاد التعبير. شنو نقولو؟ quel que soit n appartient à l'ensemble n, un plus 1 moins 1 égale, déjà عندنا un plus 1 هي 4 un plus 3 sur h sur 3 un plus 4 moins 1. Après نوحد الدينوميناتور، فالدينوميناتور نوحد واش هو 3 un plus 4. نجي هنا بالنسبه لها ديجا نوحد النوميراتور هو 4 un plus 3. بالنسبه لنا باش نوحد الدينوميناتور مباشره كنشد بموان 1 وتنديفلوبيها في الدينوميناتور. فموان 1 في 3 ان تعطيك هي موان 3 ان. موان 1 في بلس 4 تعطيك هي موان 4. او بيان ممكن انك تجي البلاصه هنا وتميتيبلي في 3 ان بلس 4 وتديفيزي عليها. صحيح؟ يعني دير ميثود اخر. ولا عندك دينوميناتور موحد هو 3 ان بلس 4. هنا راه ديجا موحد دينوميناتور، هنا نديفلوبي موان 1 تولي موان 1 في 3 هي موان 3 ان، موان 1 في بلس 3 هي موان 4. مي افضل حاجه هو انك ديفلوبي ديريكتيون باش تبان انك بروفيسيونيل، و ميم طون انك تولي عندك واحد لا كونفيونس اللي هي قويه بالنسبه للكالكول. الوغ دائما نسبقوا الاكسبرسيون الدينوميناتور ما تسناو منه راه واحد. هنا عندك 4 يو ان موان 3 يو ان، شحال تعطيك؟ كتعطيك هي يو ان. عندك 3 موان 4 تعطيك هي موان 1. دابا ملي وصلت انا اش ندير؟ نبدا نيتيديو السين، نبدا نيتيديو السين ديال النيميراتور وديال الدينوميناتور. اش نقول لهم؟ اون d'après la supposition
اش عندنا دابخي سوبوزيسيون اش عندنا يو ان عندنا يو ان سوبيريور 1 ايكيفو بانه شنو هو ديال هاد العيبه ايكيفو بانه شنو هو دابا نبدا بالنيميراتور شكون اللي قبل منو السين نيجاتيف واش يو ان ولا موان زان الوغ موان زان هي اللي قبل منها السين نيجاتيف الوغ غنشد موان زان ونلوحها الطرف الاخر يعني شحال تولي عندك غتولي عندك هي يو ان موان زان سوبيريور زيرو راه دير غير هادي ولا حتى الطرف الاخر ملي حتى هنا كانت بوزيتيف تولي نيجاتيف وهنا يبقى لك زيرو مزيان نمشي للديموناتور صافي نمشي للديموناتور ها هي يو ان هنا يو ان لاصق حداها 3 يعني تولي عندك 3 يو ان فوا اش هنا شحال كانت عندك 1 فوا 3 هي 3 ها هي 1 فوا 3 ايكال 3 مازال خاصنا نجي نوصل لهذا عندك 3 يو ان اش لاصق حداها 4 ها هي غنزيد هنا 4 اوتوماتيكمون نزيد 4 غتولي عندك 3 يو ان بلس 4 سوبيريور شحال 1 فوا 3 هي 3 بلس 4 ايكيفو بانه شنو هو هما شحال ايكال هادي ايكال 7 هما 7 فهي سوبيريور 0 يعني ايكيفو بانه شنو هو ايكيفو بان يو ان موان 1 سوبيريور 0 اي اش اي 3 يو ان بلس 4 تاهي سوبيريور 0 لان ايكال 7 واي حاجه سوبيريور 7 فهي ستريكتومون بوزيتيف فهي سوبيريور 0 غنسمي هاد الريزلتا 1 ونسمي هاد الريزلتا 2 يعني هذا النيميراتور عندنا بوزيتيف والدينوميناتور عندنا بوزيتيف واش نعرفوا البوزيتيف على البوزيتيف اش عطينا اوتوماتيكمون هو البوزيتيف غنقول ليه دابخي 2 اش 2 1 et 2 فا يو ان موان 1 sur 3 يو ان بلس 4 مالها عندنا نيميراتور بوزيتيف والدينوميناتور بوزيتيف فالبوزيتيف على البوزيتيف يعطيك بوزيتيف يعني سوبيريور 0 وهاد ليكسبرسيون واش هو يو ان موان 1 sur 3 يو ان بلس 4 هو هذا وهذا من جهه الاصل ديالو راه هو يو ان بلس 1 موان 1 يعني امبليك بان يو ان بلس 1 موان 1 مالو سوبيريور 0 داكشي اللي بغينا حنا اصلا نمونطريو بغينا نمونطريو بان يو ان بلس 1 موان 1 فهي سوبيريور 0 فينالمون اش نديرو يعني الكونكلوزيون اش نقول ليه دابخي d'après le principe le principe ou l'hypothèse c'est la même chose d'après le principe de récurrence UN supérieur à 1 quel que soit n appartient à l'ensemble de n صاي وصلتي هنا بصحتك وراحتك عليك 0.5 فاش في الكوفيسيون 7 هذا ما كان بالنسبه لا كيسيون 1 فمسح السبوره ورجع لكم on passe la question 2 بالنسبه عطاونا دابا البارتي 2 عطاونا l'expression ديال في ان la première question قال لنا 2a vérifier que quel que soit Gn appartient à l'ensemble n ف 1 moins 1 égale 2 sur un plus 1 قال لك puis on déduit que ان 1 moins vn فهي supérieur à 0 quel que soit Gn appartient à l'ensemble n بالنسبه لهاد كيسيون عندنا في 0.5 alors بالنسبه لابارتي الاولى ديال لا كيسيون عندك فيريفي 0.25 وديديكسيون عليها 0.25 باش يعطوك 0.5 on passe la première question ça نقول ليه on vérifie que h que quel que soit n appartient à l'ensemble n fa 1 moins vn égale à 2 sur un plus 1 نجيب السطير تبعنا هنا اول حاجه نقول لك كل كو سوا ان ابارتيان لونسومبل ان ف 1 موان في ان ايكال هي 1 موان في ان عندك نيميراتور فيها طرفين الوغ تفتح بارونتيز ضروري في اطار انك ما تصيدش شي واحد ما يفتحش البارونتيز وما يديفلوبيش هاد الموان يتصيد يو ان موان 1 سور يو ان بلس 1 ايكال هنا نوحد الديماتور فالديماتور الموحد هو يو ان بلس 1 هنا اش ندير اشباب هنا غنشد هاد 1 ونديفلوبيها فيها الدينوميناتور غتولي 1 فوا يو ان هي شناهي هي يو ان 1 في بلس 1 عطاك هي بلس 1 فاتونسيون هاد الموان البارونتيز مسبوق بالموين اونتر بارونتيز شونجي لي سيم ديالك كان عندك يو ان تولي هي موان يو ان كان عندك موان زاد تولي هي بلس 1 اش يوقع لك هي يمشي لك واحد موان يو ان مع يو ان شحال تبقى لك تبقى لك هي 2
سور يو ان بلس ان. يعني دابا انا جيت من عند جا زدت من عند هاد ليطاب هادي تا واحد دير ماطو وكالكوليت. يعني هادي راه ديجا فيت لي ليكسبرسيون ديالهم. هذا عطينا لك في الريزولتا دو اش دو كيل كو سوا ان ابارتي à l'ensemble n فان 1 moins vn égale à 2 sur un plus 1. هذه الريزولتا فينال. On passe la question partie الثانية بالنسبة لا كيسيون. نقول ليه déduction que h que vn que 1 moins vn فهي سبيرال زيرو. حنا ضروري خاصو يكون عندنا هاد ليكسبرسيون. هاد ليكسبرسيون راه ديجا اول حاجه اون دائما في ديكسيون ندخل عليها اون هي الاولى دير هي 1 moins vn ايغال شنو هي؟ ايغال هي 2 sur un plus 1. دابا نيتيديو هذا السين راه داير اصلا بوزيتيف. هذا اصلا جا بوزيتيف ولكن نبينو لهم ضروري خصنا نبينو بانه بوزيتيف. راه حيت توجور ان بوزيتيف زدت واحد نومبر بوزيتيف غتبقى بوزيتيف. حنا راه ديجا عندنا دابخي سميتو دابخي الريفيرونس عندنا يو ان سوبيريور ا 1. يعني اش نقول لك هنا؟ تقول لي اون دابخي la référence اش عندنا يو ان مالا سبيرو 1 امبليك بانه شنو هو؟ عندنا يو ان خصنا نضيف لها 1 تولي عندك يو ان بلس 1. ضفت هنا 1 اوتوماتيكمون نضيف هنا 1 تولي عندك هي 1 بلس 1 ايغال شنو؟ ايغال 2. و 2 شنو هي؟ فهي سبيرو سكسيون موا 0 امبليك بان يو ان بلس 1 سبيرو 0 اي اش اي دو مالا اللي في النيميراتور هي سبيرو 0. تقول لي alors 2 sur un plus 1 ماذا supérieur à 0 implique وشنو هي 2 sur un plus 1 فهي 2 sur un plus 1 ما هي الا عباره على اش؟ على 1 moins vn. تولي 1 moins vn فهي supérieur à 0. داكشي اللي بغاو دو 1 moins vn فهي supérieur à 0 quel que soit n à partir de l'ensemble n. صاي 0,25 وبالنسبه لهذه هي على 0,25. يعني لا سون ما بين هاد لي كيسيون عطيك هو 0,5. هذا ما كان بالنسبه لا كيسيون دو 1. مسح السبوره ورجع لكم. On passe la question de B. بالنسبه لا كيسيون دو B قال لك مونطري كو كيل كو سوا تي ان ابارتي لونسومبل ان ان يو ان ايغال هاد ليكسبرسيون. Alors, انا الا بغيت نديتيرميني توجور ليكسبرسيون ديال يو ان خاصني نديماغي توجور مناش من في ان. عقلوا هاد القضيه باغي نديتيرميني ليكسبرسيون ديال يو ان تنديماغي مناش من في ان. يعني اول حاجه رجع السطر ونقول لهم اون كيل كو سوا ان ابارتي ان اش عندنا بان في ان ايغال هي يو ان موان 1 سور يو ان بلس 1. صاي يا شباب؟ يعني انطلاقا من هاد ليكسبرسيون خاصني انا نوصل لاش؟ خاصني نوصل هاد ليكسبرسيون. الوغ شوف اللعيبه اللي كندير هنشد هذا اللوحون وبيان عندنا حنا واحد اللقطه اخرى. كاين عندنا واحد اللقطه اخرى كاين اللي ممكن يجبدها من هنا كاين اللي ممكن عاوتاني يجبدها من ان موا. احسن حاجه نجبدوها من هذه زوينه. راه ديجا عندنا دابخي الكيسيون اللي عندنا قبل عندنا 1 موان في ان ايغال هي 2 sur un plus 1. هي من الافضل انا نوريكم كيفاش ممكن نخدموها بهذه وكيفاش ممكن نخدموها بهذه. صافي دير ممكن انا نخدموها بدو ميثود مزيان. انا نعتبر بانني الا ديماريت من هذه نعتبر بانها ميثود 1 ابخي نجي نديماري من هذه ونبين لك بانها راه ميثود 2. يعني سواء واحد الف خدم لينا بهذه والف اخر خدم لينا بهذه يحصلوا على ميم ريزلتا. ولكن تقول لي بروف فين هي اللي ساهله؟ نقول لك ساهله هاي اللي ساهله. هذه فيها شويه الكالكول مزيان باش نتعلموا الكالكول. حنا نتعلموا كل شيء. واش حنا خاسرين شي حاجه؟ ما خاسرين والو. الهدف ديالنا هو انكم تفهموا. سيتو هنا تيبان لك دير اي ان هنا تشد هذا اللي عندك تحول من عندك اي ان هنا و اي ان هنا كتب كلشي على سطر واحد تولي عندك في ان عندك هذا ديفيزي اللوحه الطرف الاخر يولي ملتيبلي يولي عندك هي يو ان بلس 1 ايغال هي يو ان موان 1. هنا تولي عندك الديفلوبي ديال في ان تولي عندك هنايا في ان يو ان بلس اش بلس في ان
اللوحه هذه تولي عندك هي موان يو ان، وهذه تولي عندك بلس 1 ايكالا 0. ابخي غنجي نشوف التعبير اللي باغي نوصل ليه. التعبير اللي باغي نوصل ليه باغي ان بوزيتيف، يعني تبان لي انا ان بوزيتيف، يعني نخليها هنا. مني ان بوزيتيف هنا، هذوك اللي فيهم يو ان نطوع من الطرف الاخر، يعني اللي ما فيهمش يو ان نخليهم هنا بحال هذا وبحال هذه. يعني اش تولي عندك؟ باغي ان هو الاول نصبغ لهم ان بلس في ان ايكال عندك موان يو ان لوحه الطرف الاخر تولي هي يو ان، عندك في ان يو ان لوحه الطرف الاخر تولي هي موان في ان يو ان. وانتما غادي نقرا هنا تبقى لك هي ان بلس يو ان بلس يو ان. هنا شحال عندك من يو ان؟ حنا بغينا يو ان وحده، شحال عندك من يو ان؟ عندك وحده هنا وحده هنا، نفاكتوريزيهم تولي عندك هي يو ان فاكتور اش فاكتور هنا تبقى لك هي ان موان في ان ايكيفو بانه شنو هو؟ تبقى لك هي ان بلس هنا راه في ان باردون هنا راه في ان سور اش. عندك هاد ليكسبرسيون لي اونتر بارونتيز فهو برودوي، اللوحه الطرف الاخر يولي ديفيزي، يولي عندك هو ان موان في ان ايكال يو ان. الو حنا لقينا ليكسبرسيون ديال يو ان تنعرفوا بان تساوي تبادل، تنعرفوا ان ا ايكال ب ايكيفو بان ب ايكال ا، ايكيفو هذا بانه شنو هو؟ في الاخر نقول لي دو صافي انا جاوبت عليها دو يو ان ايكال ها هي ان بلس في ان sur 1 moins V1 داكشي اللي باغي 1 plus V1 sur 1 moins V1. ما ننساش لي ماركي كو سوا ان ابارتيان ان انسومبل ان صاي. كاين اللي ممكن يديماغي ليا من هذا يقول اون هنا هاي لقات له هذا ادي لها الجزء الوسطي والجزء الطرفين كيفو بانه شنو هو اللوحه هذا هنا وندخل هذا هنا غتولي عندك يو ان بلس 1 ايكال 2 sur 1 moins V1 صحيح. كيفو بانه شنو هو هنا عندك يو ان شلاص خدا بلس 1 بلس 1 هنا بلس اللوحه الطرف الاخر يولي موان، يولي عندك يو ان ايكال 2 sur 1 moins V1 moins 1. ابخي توحد لي الديناماتور غتولي يو ان ايكال هنا الديناماتور موحد هو 1 moins V1 هنا تبقى عندك 2 هنا غنشد هاد موان 1 ديفلوبي في الديناماتور غتولي عندك موان 1 في 1 هي موان 1 عندك موان 1 في موان V1 ايكال بلس V1 تولي عندك هي يو ان ايكال عندك 2 موان 1 تولي عندك هي 1 بلس في ان ايكال 1 موان في ان. ميم ريزلتا دو اش نقول لهم دو يو ان ايكال هي 1 بلس في ان سور 1 موان في ان كيل كو سوا ان ابارتيان لونسومبل ان. سي لا ميم شوز خدمت بالميثود 1 او بيان بالميثود 2 حصلنا على الميم ريزلتا. خدمتي بهادي راه ما يمكنش لك تخدم بهم بجوج، خدم بهادي ولا خدم بهادي صايب اللي خدم اللي ارتاح يعني خصك تبان لك يعني نورمالمون هادي خصها تبان لك. الا ما بانش لك جينيرالمون بحال هاد الا ما كانوش عاطينا بحال هاد لا كيسيون اللي هو مساعد ممكن اننا ننطلقوا من في ان. انا وريتك الميثود ديالها كل الطرق اديت الى روما بصح السبوره ورجع لكم. اون باس لا كيسيون 3 ا. بالنسبه لا كيسيون 3 ا قال لك مونطري كو بان في ان جيومتريك. الوغ سمارت جيومتريك يعني خاصنا نستعمل لا بروبريتي كيفاش مونطري بانها جيومتريك. الوغ خاصنا نمشي نحسب في ان بلس 1 خاصها تخرج ليا في الريزلتا كيو فوا في ان افيك كيو نومبر ابارتيان ار والاخص ار ايطوال. هنا دو ريزون 1 sur 7. الوغ من عطاك 1 sur 7 فدار معاك بوات زوين حتى بلس لانفيني. علاش؟ لانه بين لك الغيزون يعني انت الغيزون ديجا عندك في ار ديجا عندك يعني من انت خاصك عارف انت الريزلتا فينال شحال خاصها تخرج لك. خاصها تخرج لك 1 sur 7 فاكتور هادشي يعني الامر بسيط جدا. قال لك وي اكريغ في ان اون فونكسيون دو ان. الوغ عندك جيومتريك كنكتب في ان اون فونكسيون دو ان ديال جيومتريك. On passe la première question بالنسبة لنا عندنا deux questions montrer que ou écrire. نبداو ب la première question نقول لي on montre que Vn est géométrique. نجو هنا اش نقول لهم. اول حاجه باش نبين بان جيومتريك رجع لي سطر غنقول لي on calculer Vn plus 1 رجع السطر on quel que soit n appartient à n on a اش on a Vn égal تنطلق من Vn égal شناهي هي un moins 1 sur un plus 1.
امبليك بانه شنو هو انا باغي بلس 1 يعني نضيف هنا 1 ونضيف هنا 1 يعني تولي عندك في ان بلس 1 ايكال هي يو ان بلس 1 موان 1 سور يو ان بلس 1 امبليك بان في ان بلس 1 ايكال هنا راه ديجا عندنا ليكسبرسيون ممكن انك تكتبو ديريكتومون كنا لقيناه في الريكيرونس صحيح هاد ليكسبرسيون راه كنا لقيناه فين في الريكيرونس ترجع للسطر تقول ليه يو ان بلس 1 راه ديجا عندنا ماشي مشكل نعاودوها ا0 يو ان بلس 3 سور اش سور 3 يو ان بلس 4 ياك بلس 4 داكشي هو هذاك موان 1 هنا يو ان بلس 1 يو ان بلس 1 يو ان بلس 1 هي شناهي هي 4 يو ان بلس 3 سور 3 يو ان بلس 4 ولكن هنا بلس 1 ابخي نوحد دينوميناتور بالنسبه للنيميراتور ونوحد دينوميناتور بالنسبه للدينوميناتور غتولي عندك في ان بلس 1 ايغال ولا عندك الدينوميناتور الموحد الفوق هو شنو هو 3 يو ان بلس 4 كذلك بالنسبه لهنا تولي 3 يو ان بلس 4 اوتوماتيكمون يمشي لك هذا مع لا سامبليفيكاسيون دابا نجي نلقى النيميراتور الدينوميناتور غتسامبليفا نجيو لهنا تبقى لك هي 4 يو ان تبقى لك هي 4 يو ان بلس 3 هنا شدت موان 1 ونديفلوبا في الدينوميناتور غتولي موان 1 في 3 يو ان عطاك هي موان 3 يو ان عندك موان 1 بلس 3 عطاك هي في بلس 4 عطاك هي موان 4 هنا عطاك هي 4 يو ان بلس 3 هنا 1 فوا 3 يو ان عطاك هي 3 يو ان 1 في بلس 4 عطاك هي بلس 4 الوغ هذا تسامبليفا تبقى لك امبليك بان في ان بلس 1 ايكال شنو النيميراتور شحال يبقى لك 4 يو ان موان 3 يو ان عطاك هي يو ان عندك سيدي 3 موان 4 عطاك هي موان 1 هنا في الدينوميناتور غتولي عندك 4 يو ان بلس 3 يو ان عطاك هي 7 يو ان هنا 3 دي بلس 4 ياك بلس 4 عندك 3 بلس 4 عطاك هي بلس 7 بالنسبه تولي عندك في ان بلس 1 ايكال هنا تبقى لك هي يو ان موان 1 وهنا شنو هو العامل المشترك هو 7 نفاكتوريزي بها غتولي عندك هي يو ان بلس 1 الوغ غنخرج واحد 7 نخرجها على برا شحال تبقى لك هي 1 سور 7 امبليك بان في ان بلس 1 ايكال هنا نخرجو 7 هنا تبقى لك 7 هنا 7 اش يبقى لك الفوق يبقى لك اوتوماتيكمون 1 فاكتور اش هنا يبقى لك النيميراتور هو يو ان موان 1 هنا تبقى لك هي يو ان بلس 1 وعموما يبان لك بان جينيرالمون يبان لنا بان هي 1 سور 7 بارت وهذا يبان لك هو في هنايا يو ان موان 1 يو ان موان 1 يو ان بلس 1 يو ان بلس 1 يعني هو اللي هو في ان دو اش نقول لهم دو في ان اي اش اي جيوميتريك de h de raison que égale égale 1 sur 7. On passe la partie dernière بالنسبة la question. Il y a l'écriture de n en fonction de n. دابا اللعيبه كيف كيف العاده اول حاجه حنا عندنا اللي سويت كيديرها جيومتريك يعني اول حاجه نمشي نقولها ليه اون في ان لا جيومتريك de raison que égale شنو هي 1 sur 7 ونحدد دون ديتيرمينون لا بروميير تيرم et la première terme et la première terme هو شنو هو يكون في 1 ولا في 0 الوغ بما ان خدامين في لونسومبل ان يكون اوتوماتيكمون هو في 0 الا بغيت انا نكالكولي في 0 كاين فرق ما بين في 0 وما بين اي 0 غنطالع نمشي ل في ان نغومبلاسي ان ب 0 الوغ ما بات لي انا ان نغومبلاسيها ب 0 اش تولي عندك غتولي عندك هي اي 0 موان 1 سور اش سور اي 0 بلس 1 اي 0 راه ديجا عندنا هي شحال هي 3 غتولي عندك هي 3 موان 1 sur 3 plus 1 égale 2 sur 4 égale 1 demi. D'où est-ce alors Vn شنو هي القاعده البروبريتي ديال Vn en fonction ديال n بالنسبه للجيومتريك هي Vp
fois h fois q à la puissance n moins p. Avec toujours p ou la première terme, q ou la raison, et c'est en constante. يعني تولي عندك هي شناهي؟ تولي عندك هي Vn égale هي V0 fois h fois q اللي هو 1 sur 7 à la puissance n moins 0. équivaut أنه شنو هو؟ أن Vn عندنا V0 هو 1 demi fois h fois 1 sur 7 à la puissance n. d'où h d'où Vn égale 1 demi fois h fois 1 sur 7 à la puissance n. Ça y est, quel que soit n à part chaque, on est. Alors, بالنسبة لهاد la question, بالنسبة لهاد la question, عطاني 0,5 وهذا كنا نشوفوا عطاني 0,5 باش يكملوا لك 1 بوان. هذا المكان بالنسبة لا question 3A. نمسح السبورة وندوزو لا dernière question. فابقى معايا. On passe la question 2B. بالنسبة la question 2B قال لك montrer que بأن la limite ديال Vn égale à 0. قال لك puis on déduit la limite ديال Un. حنا راه ديجا عندنا Un حتى هي نكتبها غنحتاجو Un. ديجا عندنا بأن Un égale 1 plus Vn sur h sur 1 moins Vn. D'après la question 2B. D'après la question 2B كنا عطيناها. Alors on passe la première question بالنسبة لهاد la question 3B. اش نقول ليه؟ نقول ليه on montre que la limite ديال n tend vers la plus l'infini ديال Vn égale à 0. Vn راه ديجا يعني Vn en fonction de n ماشي هذيك لا Vn en fonction ديال n لا Vn en fonction de n. أول حاجة تقول ليه on a la limite ديال n tend vers la plus l'infini ديال Vn égale la limite ديال plus l'infini ديال ديال 1 demi fois 1 sur 7 à la puissance n. دابا عندنا une suite géométrique. بالنسبة للسويت جيومتريك تنهتمو بالغيزون ديالها. فقلنا إلا كان الغيزون entre moins 1 et 1 فداك الشيء الغيزون à la puissance n égale à 0. إلا كان الغيزون supérieur à 1 تنقولو بأن الغيزون à la puissance n égale à plus l'infini. إلا كان الغيزون égale à 1 تنقولو بأن الغيزون à la puissance n égale à 1. شنو هو الغيزون عندنا؟ هو 1 sur 7. نديرو في كالكولاتريس 1 divisé على 7 كتعطيك هي 0,14. تنسول راسي واش 0,14 entre moins 1 et 1. Oui, لأن 0 entre moins 1 et 1. Alors 0,14 entre moins 1 et 1. إلا كانت entre moins 1 et 1 فهاد l'expression واش يساوي 0. يعني تولي لك هي 1 fois 0 égale à 0. Justification واش هو car 1 sur 7 هي قيمة تقريبية ماشي مضبوطة. هي 0,14 entre h moins 1 et 1 implique بأن la limite ديال n tend vers la plus l'infini ديال 1 sur 7 à la puissance n égale شنو؟ égale à 0. d'où Vn la limite ديال n tend vers la plus l'infini ديال Vn égale à 0. Ça y est. On passe la deuxième question. Je voulais en déduction h la limite ديال un. حنا راه ديجا عندنا ليكسبرسيون ديال un ها هو فين هو. يعني بلا ما خاصنا نكتبو اون فونكسيون دو ان. علاش؟ لانه ديجا عندي لا ليميت ديال Vn. كل ما كانت عندي لا ليميت ديال Vn خاصني نمشي كيف العاده يا اما نحسب لا ليميت ديال Vn يا اما نكتب ان اون فونكسيون دو ان. يعني دابا اش نقول لها؟ اون لا ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال ان ايغال لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 1 بلس Vn sur 1 moins Vn ايغال لا ليميت ديال Vn باقي لقينا هي 0. تولي عندك 1 بلس 0 sur 1 moins 0 ايغال 1 sur 1 ايغال 1. Justification, il y a car la limite de n tend vers plus l'infini de Vn égale à شنو؟ égale à 0. d'où la limite de n tend vers plus l'infini de un égale à شنو؟ égale هذا مكان. بالنسبة لا كيسيون اللي 0,5 يعني 0,25 وهنا 0,25 باش يكملوا لك 0,5. هذا ما كان بالنسبة لا كوريجي ديال ليكزامان
ناسيونال ديال سيسيون غاتراباج ديال 2012 بالنسبه للسيونس اكسبيريمونطال بالنسبه ليكزارسيس ديال لي سويت. كما شفتوا في الامر لي 3 بوين فهما تري فاسيل، يعني ساهلين بزاف بواحد الدرجه باش تبقى تتعاون. شنو تتبدل هو لي زانفورماسيون، اما لي كيسيون تيبقاو الويمين، يعني ممكن يتحدث بعض الكيسيون ممكن يزاد لك لا كيسيون، ولكن لي كيسيون اللي دائما تبقاو يتعاودوا في لي سويت فهما نفسهم. كان معكم بروف نجم سفيان، فنتلاقاو في الفيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.